السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلين وسهلين ومرحبتين وتحية مني لكم جميعا أينما كنتوا في أي منطقة في العالم. مرحبا بكم وألف مرحبا في قناتكم لداخل المغرب وخارج المغرب، خواتاتنا الجزائريات التونسيات العربيات، كاع اللي كيتابعوا هذا الفيديو وكاع اللي كيشاهدونا في أي منطقة في العالم. مرحبا وألف مرحبا. هذا الفيديو جبته على طلب من الأخوات اللي طلبوا ليا، وبالاخص اخت من مراكش اللي كانت دائما كتسولني على وصفه ديال البروده. وهاد الوصفه هذه اللي جبت انا دابا راها وصفه مجربه بالنسبه للناس اللي عندهم البروده وعندهم مشاكل ديال الركابي، ما كيقدروش يطلعوا في الدروج، الا ملي كتطلع كيضروها الركابي كتمشى واحد شويه وكتوقف، كتعاني بالالم ديال رجليها، الالم ديال المفاصل، وبالاخص هذه الالام ديال البروده والالام ديال الركابي. هاد الوصفه اللي غادي نعطيكم دابا، اذا تابعوا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. مرحبا بكم. كيف ما كتشوفوا هاد الكاس هذا انا درت منه غير شويه دابا هنا، اما دايره في قرعه. كتاخذوا داك المخ ديال العظومه ديال البقري، المخ ديال العظومه ديال البقري، ماشي المخ ديال الراس، لا، المخ ديال العظومه البقري ام ديال الغلمي ام ديال المعزي. واخا تخلطوهم ماشي مشكل، تمشيو عند الجزار وتقولوا ليه اعطينا المخ ديال العظومه ديال البقري، سوا ديال السيقان سوا ديال مناطق اخرين، هو بالاخص غيكون في الجيبويات وفي السيقان وداكشي. الجزار غادي يجمع لكم هذاك المخيخ ملي يكون كيقرط، يجمعوا لكم وغتجيبوه للدار، هو اللي غادي تستعملوه في هذه الوصفه هذه. وغادي نداوموا على هذه الوصفه هذه، تبقاو تستعملوها في الليل ملي تبغيو تنعسوا، كديروها تدليك الاماكن اللي عندكم فيهم البروده، ولا البلاصه اللي كتموا طالعين في الدروج وكتسخفوا ام طالعين وكتنهجوا. هاد الوصفه شاد النمل هذا، هاد الوصفه هذه راها مزيانه البروده بزاف بزاف بزاف. يلا تابعوا شوفوا المقادير والمكونات ان شاء الله. ها نتوما البنات باش نفسر لكم، كتاخذوا ملعقه كبيره من السمن الحار الحيل اللي كيكون قديم عنده سنين. في حالات ما لقيتوش خذوا نتوما الزبده بلديه وملحوها وخليوها عندكم مثلا واحد مده طويله، وهي اللي تقدروا تستعملوها. ولا قلبوا على السمن ام الزبده، السمن الحار، قلبوا على السمن الحار، راه كيكون عند الناس في البوادي كيكون. المهم حاولوا نتوما تقلبوا منين تجيبوه. طلب الاخت اللي طلبت ليا وصفه ديال البروده ديال الركابي والام المفاصل، وما كتقدرش تطلع في الدروج وكيحرقها حتى اللور ديال ظهرها، الاسفل ديال ظهرها حتى هو كيحرقها، وكذلك الرجلين ديالها من التحت، الالام ولا طلعت في الدروج كتسخاف وما كتقد تهز لا يد لا رجل بالبروده. قالت لك عندنا ملعقه كبيره من السمن الحار، وعندنا ملعقه كبيره من سكين جبير بودره يكون طري وجديد ولا طاحنينو على يديكم. وعندنا هنا شنو هذا اللحم، كتاخذوا المخ ديال العظومه ديال اللحم، المخ ديال العظومه ديال اللحم ماشي ديال الراس، لا، العظومه ديال اللحم. كتفرقعوهم من الداخل، تهرسوهم بالمقده ولا بالموس ولا بالشاقور، وتجبدوا داك المخ اللي كيكون لداخل في وسط العظم، قياس واحد 2 معالق كبار ديال المخ ديال العظم، مع ملعقه كبيره من السمن، وملعقه كبيره من سكينجبير، وملعقه صغيره من الابزار الابيض، وديروهم فوق النار وتخليهم تحركوهم. هاد المكونات 4 اللي عطيت لكم، تحركوهم وديروهم في واحد القرعه ديال الزاج ولا في شي بويطه، وتبداو تماسيو بهم يوميا البلاصه اللي عندكم فيها البروده، بحال الركابي واي مفاصل عندكم فيهم البروده دهنوا بهم. هاد الوصفه دهنوا بها الا البشره، لا الا الوجه ما ديروهاش.
هاد الوصفه هذه راها مجربه وقديمه وراها زوينه بزاف. المخ ديال العظومه ديال البقري ولا ديال الغلمي، ولكن ما يكونش ديال الراس، يكون ديال الفخاض. ولا سيروا عند الجزار قولوا يجمع لكم المخ ديال العظومه ماشي ديال الراس، وهو اللي تخلطوا به هاد المكون. تحتفظوا به في شي مكان ما يكونش سخون بزاف باش ما تذوبش ديك الوصفه، وما يكونش بارد بزاف باش ما يجمدش، وتبداو تدهنوا به. الله يجيب الشفاء للجميع اخواتاتي، راها وصفه زوينه ومجربه. اذا الاخوات الفاضلات كيف ما شفتوا المقادير، الوصفه راها مجربه. ديروها في شي مكان ما يكونش فيه البروده بزاف، في حالة كان بارد جبدوا ذوبوا منه شويه وديروا بها تدليك البلاصه اللي عندكم فيها المشكله ديال البروده. تبعوا هذه الوصفه ان شاء الله حتى توصلوا للنتيجه. هذه الوصفه بالاخص كيستعملوها الناس الكبار بزاف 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 اللي كيكونوا مساكن كيمشيو وكيعياو، ويمكن حتى الناس الصغار ماشي مشكل يمكن لهم يستعملوها. راها زوينه، وفي حاله شي وحده ما بغاتش دير الابزار الابيض ما تستعملوش، ولكن انا كنفضل حتى هو يكون فيها باش المفعول يكون كامل. ووصفه راها مجربه وزعما وكتعطي النتيجه، والله يشافيكم جميعا. اي واحد كيشوف هذا الفيديو وكاع الاخوات اللي كيخليو اللايكات واللي كيخليو التعليقات الزوينه واللي كيخليو الكلام الزوين، الله يجازيكم بخير والله يسهل عليكم والله ييسر اموركم والله يعطيكم من عنده ان شاء الله. اخواتاتي حباباتي فين ما كنتو، تحيه لكم جميعا، احبكم في الله كثيرا.